اسمي مايا، عندي 10 سنين وبحب بينج دو. انا اسمي سيف وعندي 10 سنين وبحب بينج دو. انا اسمي فارس وعندي 8 سنين وبحب بينج دو. بحب بينج دو. تعالوا معانا نشوف هنعمل ايه مع بينج دو. انا عملت سمكه وانا عملت إليفنت. انا دلوقتي بعمل حاجه بحبها قوي، بعمل الإليفنت بالبينج دو، ولقيت انه عجنته سهله مش بتنشف بسرعه وريحته حلوه والوانه جميله. انا بعمل سمكه بالبينج دو والوانها حلوه قوي. انا بلعب بالبينج دو كل يوم. انا عملت سمكه وانا عملت إليفنت. انتوا بقى تعملوا لنا ايه ببينجو دو؟